لن أنسى مسجدنا الأقصى وقبة الصخرة تبكي بنا الحسرة تقول يا رب يا واهب الحياة بعونك اللهم اكتب لنا النصر وشجرة الزيتون بغصنه الحنون يبكي على شهداء أرضنا الحرة يا لوعة النفس عليك يا قدسي وأنت في البلوى والعيشة المرة يا إخوة الإسلام سيروا إلى الأمام يا إخوة الإسلام سيروا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن هيا اهتفوا يا إخوتي استيقظي يا أمتي هيا أعيدي بسمتي كسابق الأزمان كسابق الأزمان